الجنين ما شاء الله. شايفه؟ بص اللي هو بيضرب برجله ده، تشوفه؟ جرب عليه. شوف واضح. شايفه فين هو؟ هذا. طيب انا هسمعك بقى نبض القلب بتاع الجنين باذن الله. ده طبعا قشر صغير سبحانه وتعالى، يعني في حدود 58 يوم 60 يوم، يزيد 5 ايام يجي لي 5 ايام. خلاص؟ يعني انت مثلا من شهر 4 كام 4 بالظبط؟ هذا الجنين 25/4 بالظبط. هذا الجنين 55 يوم تقريبا اهو. ما شاء الله بالظبط. يعطيك العافيه يا دكتور. انا هسمعك بقى نبض القلب بقى بتاعه. 25 لعيون شهر. ميزه بقى من مزايا الجهاز، مش هو بيكشف على الحمل بس والالتهابات بس، لا، لو جنين حي او ميت، يعني مثلا حاجه عايز تولد بكره تعرف ازاي حي ولا ميت؟ ممتاز. في مشكله برضه تسيبها تموت، يسيب جواها يموت، يعرف يخليها هي تموت. ممتاز. لا انا هسمعك بقى نبض القلب بتاعه ان شاء الله. ممتاز. بسم الله توكلنا على الله. هروح واسمعك. تمام. طبعا هو الجنين ملفوف بس احنا هنحاول نجيبه بس. ثبت يا احمد، خليش تحرك. بص نبض القلب فين؟ هنا. شايفه؟ اه تحت العلامة الخضراء. طبعا عشان بيتحرك. حاول ما تخليش تتحرك يا احمد. هو الجنين عشان بيلعب. شايفه؟ بسم الله. سامع النبض؟ واضح. شفته ولا لا؟ ممتاز. لو مش شايفه قول لي اوريه لك. لا واضح. بس يعطيك العافيه.